سيرين شو حبيبي؟ لا ما اتصلت فيهم للشباب. قد ايه بتكون؟ لحظة خليك معي على الخط. الو؟ هي لا مشغول شوي. مين؟ ايه اكيد اكيد فاضي. يلا. يلا خليك معي. اهلا، كيفك؟ تمام؟ بدي خبرك شيء. تعرفت على بنت معي بالمدرسة، إلي شي شهر يعني بعرفها، بس هيك شوي غريبة. كيف يعني؟ خبرني أكثر. إنه ما بتشبهني، أول مرة بتعرف على بنت هيك. شو حاسس؟ إنه بحبها. أنا فخور فيك. بتعرف لما كنت بعمرك بس ما بتخبر أمك. خبرني قبل، خبرني كيف، شو عم بتحس؟ كثير متشوق، كنت ناطر هالخبر من زمان لنقعد نحكي أنا وأنت. إنه مش عارف صراحة كيف أتصرف معه. ما تعرف، هذا شيء طبيعي، أول experience عم تقطع فيها، شايف العالم كلها بتحب بعض وزهر و la vie en rose شو أكثر شيء حبيت فيها؟ شكلها، ذكائها، تصرفاتها، كل شيء. أنا كثير مبسوط فيك، كثير فخور فيك، بس بنفس الوقت بدك تنتبه لشغلة كثير أساسية. بهالعمر البنت بكون عندها كثير emotions وبتكون كثير sensible، وبنفس الوقت بتكون شايفتك ومش مصدقة. That's why لازم تعمل balance. بعرف هيدا شيء جديد وشعور حلو ورائع، وأنا كثير انبسطت إنه خبرتني إلي مشان أمك. وبرجع بقول لك ما تخبر أمك، بس درس أولوية، كل شيء حلو بعدين. أكيد thanks، أنا بس هيك كان على بالي خبرك. أنا كثير انبسطت إنك جيت حكيتني بهيدا الشيء، وأنا دايما موجود حدك. مزبوط كثير مشغول بالشغل، بس طلبني أنا دايما موجود، وأنا فخور فيك. ميرسي. بابا خليك بكرة فالنتين.